الله. يقول اقول لك ترى هو الشعر كردي، انت من اني اقرا بالعربي تعرف شنو يصير؟ ايه، شو يصير؟ يصير مثل الترجمة مال اغنية هنديه والله. يلا يلا، طقنا بشعر. بس مو قوم اضحك، خلي يصير عندك شوي يعني احساس. okay، لا، راح اندمج ويا الشعر مالك. يقول انت واحد قمر. الله. انت يحبك كل نفر، انت ما يشوف اني يشبع قهر. انت ينسى اني يبكي مطر. انت يعوف اني ينطح صخر، انت يعوف اني ينطح صخر. مو اقول لا اضحك بشرفك والله احساس هذا. لا. والله هيك جامل شوية. ابي اقول لك هذا شعر لو نكتة؟ شوف، مو اقول لك.